حبيتو حاجة سهلة سريعة اقتصادية وبزاف بنينة، راكم في الفيديو صحيح ما تخرجوش منا. هاد الوصفة راح تعجبكم بزاف. فطيرة البطاطا سهلة بزاف وسريعة واقتصادية في نفس الوقت. راح تعجب ولادكم وراح تعجبكم نتوما تاني. تبعوا المقادير وطريقة التحضير، واذا عجبتكم الوصفة تاعي تاع اليوم ما تنساونيش باللايك وكومنتير مشجع وبارطاجيوها مع احبابكم وصحابكم هكذا باش تعم الفائده. شوفوا الوصفه نتاعنا هذه شحال تجي بنينه ويجي الشكل نتاعها بزاف هايل والذوق نتاعها ما نحكي لكمش. انا بناتي نقدم لكم وصفات سهله وسريعه. اذا عجبكم المحتوى نتاعي ما عليكم غير تشتركوا في القناه هكذا باش يخرجوا لكم الوصفات نتاعي. نروحوا هنايا المقادير. عندي هنايا كما راكم تشوفوا زوج كيسان. هاد الكيسان تاع ام والد يعني كامل تعرفوهم. عندي زوج كيسان تاع الفارينه، عندي ملعقه كبيره ممسوحه نتاع الفارينه، ملعقه نتاع السكر، كميه نتاع الملح يعني حسب الذوق، وعندي هذاك الكاس اللي كيلت به نكيلو به 4 كاس نتاع الزيت وحبه نتاع البيض. هذا مكان ونلموها بالحليب. هنا الحليب الكميه نتاع الحليب درت كاس الا ربع يعني تقريبا فوق النص بشويه. ونلموا العجينه نتاعنا نبقاو نخلطوا هكذا ونلموا في العجينه نتاعنا حتى نتحصلوا على عجينه تكون طريه يعني تاخذ لكم كما قلت لكم هذاك الكاس الا ربع اللي درتو تاخذوا لكم كامل. وهنا على حسب النوع نتاع الفارينه، اذا كانت الفارينه نتاعكم تشرب واذا كانت ما تشربش. المهم تبقاو تلموا في العجينه نتاعكم حتى تحصلوا على العجينه تكون طريه في نفس الوقت ما تكونش تلصق في اليد. هكذا نلموا العجينه نتاعنا ومن بعد ما تلمنا العجينه نتاعنا هنايا نحطوها فوق سطح العمل ولا بلان دو طرافاي تاعنا ونعجنوها شويه حتى يولي لنا السطح نتاع العجينه نتاعنا يولي لنا املس، ولا حتى يدخلونا كامل هذوك المكونات العجينه نتاعنا تولي لنا رطبه يعني الوجه نتاعها يولي لنا رطب. نعجنوها غير شويه ومن بعد نعاودو نرجعوها في هذاك البول ونخليوها تخمر حتى يضاعف لنا الحجم نتاعها. يعني اذا كنتو في الشتاء ولا خليوها في مكان دافي، غطيوها وخليوها في مكان دافي حتى يضاعف لنا الحجم نتاعها. شوفوا العجينه كما قلت لكم ما فيها والو، تجي واحد العجينه بزاف هايله يعني تقدروا ديروا بها بزاف وصفات يعني ماشي غير هاد الفطيره بزاف وصفات. هنايا بعد ما خليناها خمرت نجيو للبطاطا نتاعنا. انا كانت عندي هنايا زوج حبات بطاطا كبار، درت زوج حبات بطاطا نقيتهم يعني غسلتهم وقطعتهم. قطعوهم هكذا يعني كيما حبيتو، تحبوا تخليوهم هكذاك حبات وتغليوهم كيما تحبوا تقطعوهم هكذا وتحطوهم يغليو في الماء. ودرت لهم الكميه نتاع الملح هذا ما كان ونخليوهم حتى يطيبوا لنا حتى طيبنا هذيك البطاطا مليح. هنا بعد ما طاب بعد ما طابت لي هذيك البطاطا وهي سخونه نجيو نكرازيوها هكذا يعني ما ترحيوهاش في الاشواغ ولا كرازيوها هكذا غير بالفرشيطه وضيفوا لها وهي سخونه ضيفوا لها ملعقه صغيره نتاع المارغرين ولا الزبده. هنا بعد ما كرازيناها ولا رحينا كرازيناها يعني ما ترحيوهاش نضيفوا لها كميه قليله نتاع الملح. كما تعرفوا رانا غليناها في الملح يعني ماشي لازم تضيفوا لها كميه كبيره نتاع الملح راح تجيكم مالحه بزاف. هنا كما قلت لكم بعد ما رحيتها ضفت لها الملح، فلفل الكحل، شويه نتاع الكركم وخلطها مليح. نخلطوا هذيك البطاطا حتى يتمزجوا لنا دوك التوابل مع البطاطا نتاعنا. هنا بعد ما خمرت لي العجينه نتاعي كما راكم تشوفوا نحطوا لها هذيك الخميره من بعد نفتحوها شويه. هذا مكان يعني نفتحوا لها باش نحطوا لها الحشو هذاك لداخل. كما قلت لكم راكم تشوفوا هذه الوصفه بزاف سهله ما تاخذ لكمش كامل وقت بزاف. هنا انا درت هذيك البطاطا، نتوما تقدروا تحشيوها باش حبيتوا يعني ماشي لازم تحشيوها بالبطاطا، تقدروا تحشيوها باللحم مفروم بالطون كيما حبيتوا يعني تقدروا تضيفوا لها واش حبيتوا. هنا كنت حطيت زوج حبات نتاع الجبن طاري يعني هذوك لي بورسيون كيما حبيتوا يعني تقدروا تضيفوا هذه الخطوه تقدروا ما تضيفوهاش. وضفت معها هذيك البطاطا اللي كنا خلطناها مع بعضنا. انا درت زوج حبات نتاع البطاطا كبار يعني جاتني كميه كبيره بزاف يعني نتوما تقدروا ديروا زوج حبات متوسطين راح تجيكم يعني قيس. بعد ما حطينا هذيك البطاطا فوق هذاك الجبن نضيفوا هنايا جبن مبشور يعني ديروا واش حبيتوا كما قلت لكم الحشو ديروا واش حبيتوا. ومن بعد نجي نغلقها بهذا الشكل نغلقوا بالعجينه نتاعنا نسيو نغلقوا كامل على هذيك البطاطا وما نخليوهاش تخرج هكذا باش كي طيب لنا ما تخرجناش هذيك البطاطا وتحرقنا في الفرن.
هكذا نبقاو نغلقوا فيها، والعجينه نتاعكم يعني راح تطاوعكم، ما راحش تقطع لكم. عجينه بزاف شابه كما قلت لكم، تقدروا تخدموا بها بزاف وصفات، تقدروا تخدموا بها السوفلي كما تقدروا ديروا بها البيتزا، تجي بزاف بزاف هايله. كما قلت لكم هاد العجينه بزاف هايله وتصلح بزاف وصفات راح نديروهم مع بعضنا ان شاء الله. هكذا هنا بعد ما غلقنا هذيك العجينه نديروا لها كميه نتاع الفرينه ونجيو نفتحوها بالحلال. افتحوها يعني ما تبقاوش تضغطوا عليها بزاف باش ما تخرج لكمش هذيك البطاطا، يعني نضغطوا عليها غير بالعقل برك ونبقاو نفتحوا فيها، راح تفتح لكم عادي، يعني ما راح تقطع لكم العجينه ولا راح تعاود تولي معاكم، راح تفتح لكم كما قلت لكم بسهوله. هكذا نفتحوها على شكل دائري كما راكم تشوفوا، ما نفتحوهاش رقيقه بزاف بزاف، تقريبا واحد سنتيمتر حتى لواحد ونص سنتيمتر هكذا، ونحطوها في الصينيه نتاعنا. هنايا الصينيه نتاعي كنت حطيت لها ورق الطهي، يعني تقدروا تستغناو عليه، ديروا لها غير شويه فرينه ترشوها من الفوق وتحطوا العجينه نتاعكم، يعني ماشي لازم ورق الطهي. نحطوا العجينه نتاعنا ولا الفطيره نتاعنا ونخليوها تخمر، يعني نعاودوا نرجعوها تخمر، ماشي حتى يضاعف الحجم نتاعها لكن نشوفوها يعني بلي خمرت مليح. هنا بعد ما خمرت لي جبت حبه نتاع البيض، حطيت غير الصفار، هنايا ضفت لها قطرات نتاع الحليب، هذا ما كان باش تمشي لي هذيك يمشي لي هذاك الصفار في الفطيره نتاعنا، هذا ما كان. نخلطوها وندهنوها كامل، يعني ما تعبزوش عليها بزاف باش ما يحبط لكمش هذاك الخمر، ندهنوها هكذا من الفوق، هذا ما كان. ومن بعد نجيو نزينوها كيما نحبو، يعني انا كنت درت لها بعد ما دهنتها كامل بهذاك الصفر نتاع البيض، نجيو نخدم هكذا غير باطراف الاصابع ونجيو نعبزو عليها هنايا ونديرو الشكل اللي حبيناه. يعني تقدروا تخليوها كيما خليتها خمرت، كيما تقدروا ديروا هذا الشكل راح يجي بزاف شباب ويجي بزاف هايل. هكذا هنايا بعد ما درت لها هاد الاشكال نجي نزينها من الفوق. انا زينتها من الفوق بشويه نتاع الجلجلان وشويه نتاع السانوج، تقدروا ديروا لها الجلجلان وحده كما تقدروا ديروا سانوج، كيما تقدروا تخليوها هكذا، تحطوا لها يعني حبه تاع الزيتون ولا كيما تحبوا. هنايا كنت سخنت الفرن تاعي على 200 درجه، يعني سخنوه مليح، تحب هذه طيب في درجه حراره عاليه. المهم انا كنت سخنت الفرن على 200 درجه ومن بعد حطيتها طيبتها من التحت، يعني كيش تاخذت لي اللون هذاك من التحت، زدت حبتها للرف التحتاني وشعلت لها من الفوق حتى تحمرت لي مليح من الفوق وخرجتها. هذا ما كان يعني طيب لكم تمتم، تاخذ لكم تقريبا واحد 20 دقيقه، من ربع ساعه حتى ل 20 دقيقه. هنا بعد ما نخرجوا الفطيره نتاعنا من الفرن وهي سخونه، ديروا كميه قليله، يعني شويه نتاع زيت زيتون، ولا يعني اللي ما يحبش زيت زيتون ديروا زيت عادي، وكنت قطعت فيه شويه نتاع المعدنوس، قطعوه رقيق ودهنوها من الفوق وهي سخونه، دهنوها بهذاك الزيت ولا زيت الزيتون، يعني من الافضل يكون زيت زيتون، الناس اللي تحب زيت زيتون دهنوها من الفوق مليح كامل وهي سخونه وقدموها. يعني واحد الوصفه بزاف بزاف بنينه، تجي بزاف هايله روعه، جربوها اكيد اكيد راح تعجبكم. هنا راح نقسم معاكم من الداخل باش تشوفوها، يعني هذاك يذوب لنا هذاك الفرماج اللي لداخل راح تجيكم فرمجه مع هذيك البطاطا، واش نحكي لكم تجي بزاف هايله. من الافضل تنتكل هاد الوصفات تنتكل سخونه ولا دافيه، يعني ما تخليوهاش تبرد، كي تبرد هذيك الفرماج وهذيك البطاطا راح تبرد لكم وما راحش تجي بنينه صراحه. هنايا وهي سخونه شوفوا، يعني قطعت لكم من الداخل باش تشوفوها كيفاش تجي مفرمجه روعه، يعني تقدروا تقدموها مع لي سوب ولا مع شوربه فريك، تجي بزاف هايله. جربوها اكيد اكيد راح تعجبكم. انا بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم، اذا عجبتكم الوصفه تاعي ما تنسونيش بجام او كومونتير. مع السلامه.